Commençons d'abord par une lecture du sujet. نبداو بعدا نقراو sujet بعدا كامل نشرحوه عاد نشوفوا les étapes. Êtes-vous pour ou contre l'exécution؟ يعني واش نتا مع pour ou contre l'exécution يعني التنفيذ ديال la peine de mort envers certains criminels تجاه بعض الكريمينال المجرمين. دونك هذا هو السوجي كيعطوك هنا في الاخر présentez et justifiez votre point de vue dans un texte argumentatif. يعني غادي نعطيو لو بوين دو في ديالنا يعني هنايا يختار لي يخدمو بسامبل يخدم لو بلان سامبل ولا دياليكتيك غادي تعطي يعني المؤيدين والمعارضين. انا اختارت نخدمو لكم بلو بلان دياليكتيك. introduction. دونك دابا نشوفو l'introduction. بالنسبه للانترودكسيون نخدموها اون 3 بارتي. يعني ملي نجي نخدم انا الانترودكسيون هي كتنقسم 3 بارتي. غادي نشوفوا كل بارتي بوحدها ومن بعد غادي نجمعوا لي 3 بارتي يعني باش تعرفوا كل ايطاب. يعني اول ايطاب خصكم تبداو بها هي amener لو سوجي. يعني شنو amener لو سوجي؟ يعني كنبداو لو سوجي بريزونطي يعني كنقدموا لو سوجي. بالنسبه لو سوجي نقدروا نبداو يعني اون جينيرال ولا ريبريز يعني كنعاودوا السوجي او بيان لا ديفينيسيون ولا كنديروا التعريف ديال الموضوع اللي عندنا. يعني مثلا لا بين دو مور وكنعطي الديفينيسيون ديالها وعاد كندوز المرحله الثانيه من لانترودكسيون. دونك انا اول مرحله amener لي سوجي عطيت هضرتني اون جينيرال هي لا ديفينيسيون. Dans le dernier jour d'un condamné, Victor Hugo met en lumière يعني يسلط الضوء على nombreux sujets. يعني عطانا بزاف ديال لي سوجي et y compris اللي منهم la peine de mort. وندير دابا définition ديال la peine de mort. يعني هاد الدخله هادي حتى لحدانا تقدروا تكتبوها في اي موضوع. يعني dans le dernier jour d'un condamné Victor Hugo met en lumière nombreux sujets et y compris منهم وكتعطي السوجي اللي يحطوا لك في الامتحان ودير تزيد عليه لا définition كيف ما كتشوفوا دابا وكنعطي لا définition ديال la peine de mort. Donc définition la peine de mort qui est une sanction judiciaire qui date de l'Antiquité et ce sujet très épineux. Donc هنا كنعطي la définition ديال la peine de mort. يعني اول حاجه كنعطي واحد الدخله يعني ممكن نكتبها في لي سوجي كاملين زائد ديفينيسيون. يعني هذه اول مرحله من لانترودكسيون. نشوفوا الدوزيام ايتاب من لانترودكسيون. دونك الدوزيام ايتاب في لانترودكسيون exposer les deux points de vue. بما انني غادا نخدم بلو بلان سامبل بلوتون بلو بلان دياليكتيك غادا نعطي يعني نعرض لكم لي دو بوين دو في يعني جوج الاراء ديال المؤيدين ها شنو كيقولوا والمعارضين شنو كيقولوا. يعني خصني ضروري نقولها انني غادا نخدم بلو بلان دياليكتيك خصني هاد جوج الناس نقولهم في لانترودكسيون. ولا كنت غنخدم بلو بلان سامبل كنعطي غير لو بروبليم يعني اكسبوزي جوست لو بروبليم يعني في اون سول فراز عاد كنطرح السؤال. دونك هنا اون تروف دو تيب دو جون. لي بروميير كنلقاو جوج الانواع الناس. دونك كنهضر على النوع الاول والثاني. لو بروميير affirme que la peine de mort كيأكدوا أن la peine de mort ne peut pas empêcher un criminel ما كتمنعش الكريمينال de perpétrer يعني يعاود لو كريم. دونك هادو يعني pour la peine de mort باغيين يعني يكون التنفيذ ديال la peine de mort et d'autres s'y oppose strictement. الاخرين لو كونترير يعني كي اوبوز يعني معارضين معاهم يعني راه contre la peine de mort. troisième يعني دابا المرحله الثالثه annoncer le plan. دابا كنطرح لو بلان ديالي يعني كنعطي السؤال اللي غادي من خلاله غادي نجاوب في الديفلوبمون. alors quel point de vue semble-t-il le plus raisonnable؟ يعني ان وجهه نظر كتبان لينا raisonnable واش ديال المؤيدين ولا المعارضين اللي مع pour la peine de mort ou bien contre la peine de mort. devrait-on abolir la peine de mort ou non؟ دونك هاد لي كيسيون كنجاوبوا عليهم في الديفلوبمون. دونك هنايا عندكم لانترودكسيون هاد لي زيتاب كاملين اللي عطيتكم. دابا اون روغروبون لي 3 زيتاب يعني كنجمعوا لي زيتاب ثلاثه. يعني الاولى اموني لي سوجي اكسبوزي البروبليماتيك و انونسي لو بلان كنجمعوهم بثلاثه. يعني لانترودكسيون اللي بغا يخدمها كتخدم بثلاثه ديال لي زيتاب يعني خصك تكون عارف شنو كتكتب. دونك هما هادو لي زيتاب بثلاثه
ندوزو دابا للديفلوبمون. دونك هنا في الديفلوبمون غادي نهضروا على المؤيدين والمعارضين. غادي نبداو بلا تيز اللي هما بور لا بين دو مور، و ابري ندوزو لي كونتر لا بين دو مور. دونك اولا لا تيز، باش نهضر على الناس اللي هما يعني بور لا بين دو مور مع لا بين دو مور، حتى كندير هاد الدخله يعني كنبين انني شنو غادي نهضر، عاد كندخل في لي زارغيمون ديال دابور اونسويت، يعني حتى خصني نبين ان على ايش غادي نهضر. Un nombre considérable de personnes affirme que la peine de mort، يعني واحد العدد ديال الناس يعني plusieurs la plupart affirme que la peine de mort doit être appliquée، يعني خصها تطبق. دونك انايا ملي كندير هاد الدخله كنبين بلي انا غادا نهضر على يعني الناس اللي هما pour la peine de mort. ملي كنقول بزاف الناس باغينها تطبق يعني انا نبدا بالناس اللي هما pour la peine de mort. et ils avancent divers arguments، يعني وكيعطونا بزاف مختلف لي زارغيمون pour justifier leur position. دونك هاد الدخله هذه هي اول حاجه خصني نبدا بها، نعطي لي زارغيمون. دونك هنايا الارغيومون يعني البروميير دابور، يعني كندير لو بروميير ارغيومون دابور كنبدا باولا ils disent que certains crimes، كيقولوا ان بعض الجرائم نيسيسيت لا بين دو مور، يعني تحتو يعني خصها لا بين، يعني ضروري ان يكون فيها لا بين دو مور. à titre d'exemple les tueurs en série، وعندنا مثال انا ديال لي tueurs en série يعني قاتل متسلسل. سي كريمينال، هاد المجرمين constituent une grande menace pour la société، يعني كيهدوا لا سوسيتي. ils tuent les autres gens sans raison، كيقتلوا لي زوتر يعني ناس اخرين بدون سبب ني droit، بدون حق. دونك لا سوسيتي دوا سو ديباراسي، المجتمع يعني خصها تخلص من سو ديباراسي دو سي كريمينال. دونك هذا بالنسبه للناس اللي بور لا بين دو مور كيعطيو ارغيومون الاولى ديالهم. دوزيام ارغيومون دو بليس، يعني ايضا il trouve que certains criminels، ان بعض كيشوفوا ان بعض لي كريمينال مجرمين mérite la peine de mort، كيستحقوا la peine de mort. par exemple les voleurs des enfants، les violeurs des enfants، l'exploitation inhumaine، يعني الاستغلال غير إنساني والخطف الأطفال et d'autres. dans ce cas la sanction، يعني في هذه الحالة العقاب خصو يكون à la hauteur، يعني في المستوى la hauteur، يعني شي حاجة كبيرة، يعني ماشي غير نحكموا عليه بعام عامين. à la hauteur اللي هي la peine de mort، يعني en tuant celui qui a tué، ونقتلو الشخص اللي كيقتل. دونك ندوزو دابا l'argument 3. enfin la peine de mort donne une valeur à la loi، يعني الموت لا بين دو مور هاد لا سانكسيون كتعطي واحد القيمه لا لوا. سولاج لا دولور دي فامي، يعني كتخفف من الالام ديال العائلات دي فيكتيم ديال الضحايا. انستور لوردر، يعني كتاسس لوردر اي فيريني لا سيكوريتي، يعني كيولي عندنا الامان. دونك دابا ندوزو لونتيتيز. من بعد ما درنا 3 زارغيمون ديال الناس لي بور لا بين دو مور، غنشوفو دابا الناس لي كونتر لا بين دو مور. وقبل ما نقول يعني نعطي لي زارغيمون دابور اونسويت، كندير هاد الدخله هادي ضروري خصني نديرها، كتبين انني غادا نهضر على الناس لي كونتر. d'autres par contre citent d'autres raisons، يعني وحدين اخرين يعني par contre كيذكروا لنا بزاف ديال الاسباب d'autres raisons، يعني les autres raisons pour défendre le rejet de cette sanction suprême، يعني باش يدافعوا على هذا الرفض ديالهم ديال هذه العقوبه دي suprême. دونك نشوفوا الارغيومون الاولى. لو بروميير ارغيومون selon eux، يعني نحسبهم هما le droit de vie n'appartient pas à l'homme، يعني الحق الانسان في العيش ماشي بيد الناس، يعني واحد اللي كيحكم عليه يموت. mais à Dieu et ce châtiment n'accorde pas de justice، يعني هذا الشاتيمون يعني هذا العقاب هذا n'accorde pas de justice، يعني ما كيوافقش justice aux familles des victimes de meurtre، يعني واخا كيحكموا عليهم la peine de mort
راه هاد الموت هذا يعني بالنسبة للمجرم راه ما كيحققش يعني بالنسبة للعائلة ديال الضحايا يعني واحد السولاجمون ولا العدل ولا غادي يرتاحوا. دونك selon eux le droit de vie n'appartient pas à l'homme mais à Dieu et ce châtiment n'accorde pas de justice aux familles. يعني ما كترجعش يعني ما كتوافقش لا جوستيس العدل aux familles des victimes de meurtre. دونك هذه بالنسبة للارغيومون الاولى. Deuxième argument, par ailleurs, certains meurtriers sont condamnés alors بعد المجرمين كيتحكموا alors qu'ils sont innocents هما كيكونوا أبرياء يعني بعد لي meurtres أبرياء ou bien ce sont des faux. دونك انا سيغتان بريزوني بعد المسجونين اللي كيتحكموا هما كيكونوا انوسون بعد المره ابرياء وبيان سو سون ديفو يقدر يكون ارتكب الجريمه ولكن هو يعني حمق هبيل يعني ما خصوش نيشان نعدموه كي سوفر دو تروبل مونطو يعني كيعاني من واحد لي تروبل مونطو اللي كيعاني من اضطرابات عقليه. اي دون سو كا لا سوسيتي دوا لي سوانيو في هذه الحاله المجتمع يعني لا سوسيتي خصها لي سواني بعد تعالجهم بور دوفينير دي سيتويان باش يوليو دي سيتويان نورمال يعني طبيعيين اي لي بونير سيفيرمون عاد تعاقبهم et avec justice sans tuer يعني تعاقبهم بعدل بلا ما تقتلهم. Troisième argument, enfin la peine de mort a créé de nouvelles victimes. وبالنسبه لا بين دو مور ملي كنطبقوها على شي شخص راه كتعطينا دي نوفيل فيكتيم ضحايا اخرين انديريكت غير مباشرين اللي هما العائله ديالهم. كار اون كوندانون يعني ملي كنحكموا سي تيور شنو كيوقع اون كوندان لور بروش يعني كنحكموا على الاقارب ديالهم اللي تقدر تكون لا فام تكون الزوجه ديالو الام ديالو البنت ديالو يعني العائله ديالو. اذا هادو دي زيكزامبل اللي غادي يعاونوكم في لا برودكسيون يعني ديال نفس الموضوع. دونك دابا شفنا حنا لي زارغيومون ديال يعني المؤيدين والمعارضين ناس اللي بور لا بين دو مور واللي كونتر لا بين دو مور. دونك سالينا دابا نشوفو لا كونكلوزيون. En guise de conclusion, personnellement, donc d'abord كنعطي le point de vue ديالي أنا شخصيا. La peine de mort est la meilleure façon de maîtriser la criminalité. يعني بالنسبة لي أنا la peine de mort est la meilleure هي أحسن طريقة يعني meilleure façon باش نسيطروا على الإجرام. rend justice aux victimes كترجع العدل للضحايا يعني اللي هو مات ولا العائله ديالو. غيدوي لي طو دو لا كريميناليتي وكتخلص لينا من يعني من المجموع ديال من هاد الجرائم هادو كتخلص منهم. اي اوكين ارغومونطاسيون وحتى شي ارغومونطاسيون نو مو باري سوفيزونت ما كتبان انها كافيه بور ابولير سيت بين يعني هاد لي زارغومون كاملين ديال الناس اللي كونتر لا بين دو مور ماشي ما كافياش ما غاديش نعطيو اعذار. دونك هنا غنكونوا سالينا ودرنا لي 3 étapes يعني l'introduction, développement et la conclusion.